Moteur lave-glace، يعني مضخة المساحات نتاع ال C3 نجي من هنا تحت ال pneu اليمين، مغطي عليها ال parabon، تحت ال pneu اليمين ورا ال pare-chocs. هذه المضخة نتاع ماء المساحات نتاع essuie-glace نتاع C3، Citroën 3. في الجهة العكسية يجي klaxon اللي هو الزمارة. في الجهة العكسية، جهة على اليمين يجي الماء نتاع المساحات، وجهة على اليسار يجي كلاكسون تحت ال pneu، كل واحد يعني عكس خوه. مضخة ال débrayage اللي تجي في علبة السرعة نتاع ال boîte، هذه اللي هي في ال C3، تجي من الأمام ورا المروحة. كي تجي تبدا راكبة الراديتور، راكبة المروحة، يجي قدام المروحة نتاع الهواء.